السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم واحد الخبيزات ديال البطاطا كيجيو زوينين ولذاذ. عندنا هنا البطاطا اللي غادي نقشروها، نحيدو منها القشرة ونقطعوها ونسلقوها، نديروها في واحد الكسرونه وغادي نسلقوها. صافي بعد ما نقينا داك الكمية ديال البطاطا اللي كانت عندنا غادي ندوزو نقطعوها هكا باش دغيا طيب لينا. واللي بغى، الا كان اللي عنده بطاطا ديك الصغيرة راه كيديرها صينه وكيتسلقها. انا عندي غير هاد الكبيرة، صافي هكا قطعتها ودرتها في كسرونه باش دغيا طيب ليا. صافي وكنخلوها تسلق، تنحسوا بها طابت مزيان ونحيدوها من فوق البوطه. صافي بعد ما قطعت ديك البطاطا كاملة اللي كانت عندي غادي نزيدها الماء والملح، صافي ونرجعها طيب. صافي بعد ما تسلقت ليا بطاطا او سقطرتها حتى خليتها نشفت ليا مزيان من داك الماء، صافي غادي ندوز معاكها مزيان ما حتى هي سخونة. صافي هكا كنمعكوها وهي سخونة باش دغيا باش كلها يعني تمعك لينا. غادي ندوزو نديرو واحد 4 ديال الفرماجات، الفرماج المثلث، راه كتجي زوينين هاد الخبيزات، غير جربوهم بهاد الطريقة. وواحد شوية ديال البزار، انا راني ما صورتوش، غادي نزيد واحد شوية ديال البزار. صافي غادي نمعك مزيان داك الفرماج وغادي نزيد واحد البيضة. وغادي نضيف واحد 2 معالق ديال النشا وشوية ديال الملح. غادي نزيد 2 معالق ديال النشا اللي هي مايزينا. واللي اللي بقات ليه ديك البطاطا ناشفة راه كيزيد واحد 2 معالق ديال الحليب. انا البطاطا حين سلقتها قطعتها عاد سلقتها ما جاتنيش ناشفة، واللي ما بغى يزيد لا حليب لا والو راه كيزيد واحد 2 معالق ديال الماء. صافي وكيخلط بهم الخليط ديالو ديال البطاطا. صافي كنخلطو مزيان داك البيض هي وداك النشا. صافي وكنغطو داك الخليط ديالنا وكنديرو في الثلاجة حتى تشد راسها شوية، عاد نخرجو باش نكوروها نديروها خبيزات. راه كيجيو زوينين ولذاذ هاد الخبيزات هادو، ديروهم هكاك للعشاء ترافقوهم مع شي اكله. الا بغيتو تحطهم غير بوحدهم تاكلوهم راه كيجيو هما هادوك. صافي كنغطوهم كنديرهم في الثلاجة تيشدوا شوية عاد كنحيدوهم. انا نوريكم واش ندير معاهم. صافي بعد ما حيدت ديك البطاطا ديالي خليتها في الثلاجة تشدت شوية. صافي غادي ندوز ندهن يديا شوية بالزيت ماشي بزاف، وغادي ندوز نكور دوك الكويرات وغادي نعمرهم بالفرماج موتزاريلا. انا الفرماج موتزاريلا كان عندي، نتوما لما بغيتوش ديروه بلاش ما ديروه، انا اكثريا كنديرها بلا. بلا فرماج موتزاريلا، يعني داك الفرماج المثلث راه كافي. انا غير كان شاط عليا من البيتزا وصافي ضفتو فيها، واللي بغى يديرو راه كيديرو. صافي غادي ندوز نعمر دوك الخبيزات كلهم بداك الفرماج، وغادي نغطي دوك الخبيزات ديالي ونخليهم في الثلاجة واحد 5 دقائق هكاك تقريبا. بين ما وجدت المقله، بين ما نقيت حدايا فين غادي ندور صافي، وكندوز نقلي دوك الخبيزات. صافي كنستمر كنعمر دوك الخبيزات كلهم بالفرماج موتزاريلا، ولكن راه كيعطيه واحد التعليكه لهاد البطاطا، راه كيجي اش غادي نقول لكم. المهم خصكم تجربوا هاد الخبيزات ديال البطاطا، راه كيجيو لذاذ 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 بزاف. صافي كنديرو هكاك حفيره في الوسط وكنعمرو بالفرماج. صافي بعد ما كملت دوك الخبيزات غادي ندخلهم الثلاجة كيف قلت لكم، ونرجع معاكم باش صافي. هنا غادي نجيب الفينو، ما غاديش ندير الدقيق، غندير الفينو باش دوك الخبيزات ما يشربوش ليا الزيت. وغادي نجيب واحد المقيله اللي تكون صغيرة باش الزيت يكون طالع فوق من ديك البطاطا باش يغطي لينا البطاطا هكا كيف ما شفتوا معايا. ها هما الخبيزات كيفاش كيتقلاو. صافي كيف ما شفتوا معايا الخبيزات ديالي انا طيبتهم كيجيو لذاذ. المهم خاصكم ضروري تجربوا هاد الخبيزات هادو. المهم اللي شاف هاد الفيديو يخلي ليا like واشتراك وشي commentaire زوين. ها كيفاش كيجيو معلكين من الداخل. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتزوروني في القناة وتخلوا لي like، وبسلامة عليكم.